السلام عليكم ومرحبا بكم. سوف نتعرف في هذا الفيديو على الكركم وفوائده للطيور. الكركم يا أصدقائي نقدمه للطيور للوقاية من مرض الكوكسيديا والسيلومينيا، وكذلك للتخلص من البكتيريا الضارة، ونقدمه كذلك لتنظيف المعدة من البكتيريا. ونأخذ برأس الملعقة القليل من الكركم ونضعه في مشربية الطائر، ثم نخلط هذا المزيج جيدا، ثم نقوم بتقديمه للطائر. هذا هو الفيديو يا أصدقائي، أرجو أن يعجبكم، والسلام عليكم. كان معكم أمين الجاسي من تونس.